شنو بان لك في يوتيوب؟ حامض المقالي ما بقى حتى حاجة واكله اخويا، والله ما كنتابع هذاك الشيء، صدقني قولا، وراه ماشي تنقول هاد الهضرة باش نبان زعما في شكال ما تيتابعش. والله اخويا ما تنتابع هذاك الشيء، و يعني قليل قليل صراحة باش نطيح في شي فيديو ما تنتابعش هذاك الشيء. هذيك الحموضة اللي كيديروها وكيضربوا بها الصرف، الله يكمل عليهم بخير. واش غادي نقول لك خويا، بنادم تيدير ال chaîne يوتيوب تيضرب فيها فيلا وتيضرب فيها سيارة فارهه، راه غير امين بادي قبل منهم كاملين وما دارش هذا الشيء. تنقول لهاد الدراري تبارك الله عليكم، نتوما احسن مني والمحتوى ديالكم احسن من ديالي، نتوما كاينين والله الا نتوما كاينين بالله. حيت انا خويا عييت ما نبطبط ونوري في العالم العربي ما ضربتش هذا الشيء، الناس تيضربوا هذا الشيء تبارك الله عليكم، تديروا المقالب تضربوا فيهم تبارك الله عليك اخويا، الله يسر لك. انا تنقولها لك من هنا، ما كاين لا حسد لا، الحمد لله حنا رزقنا يسر لينا في حوايج اخرى. يا نسيتها يا خويا، نسيتها. سمعتي اخويا؟ الله يسر الجميع اخويا، الله يسر الجميع. جاتك هذيك الحموضة انت مزيان، تبع ناس مزيان، كبر عقلك، شوف استعمل يوتيوب فيما ينفعك. انت اخويا راك في بلاد ما تتخلصش على ال chômage، راه ديما تنقولها للخوت، راكم نتوما في بلاد ما كتخلصش على ال chômage، ما كتخلصكش على ال chômage. انت باقي صغير، انت محتاج تتعلم. ال entertainment مزيان، entertainment مزيان مرة مرة، ماشي ال entertainment النهار كامل وانت هي تيريرين تين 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 دوك الفيديوهات اللي سميتو هذاك تضيع وقتك. so انت عندك واحد الوقت اللي هو ذهبي، وقت اللي انت مثالي، فهمتي؟ كلشي عندك، انترنت عندك، les certificats ولاو تيتقراو sur online، يوتيوب بزاف الناس تيشيريو ال knowledge فابور. يعني انت عندك opportunité كبيرة بزاف، الا استغليتيها دابا من هنا لقدام ما غاديش تبقى فقير، ما استغليتيهاش دابا غتولي فقير tout simplement. حيت انت كلشي قدامك، عندك يوتيوب قلبتي على محتوى مزيان راه غتزيد لقدام، قلبتي على محتوى خايب غترجع للور. دابا كتضحك عاجبك الحال، style ستون دوك المهم دوك المواضيع كيتماشاو مع الجيل ديالكم، غيعجبك الحال، غتجر غتبقى من هذا الفيديو لهذا. خونا داير business model ديالو، كنديرو بين مزدوجين، داير business model ديالو كيضرب الصرف في يوتيوب، تيدير اي حاجة باش يضرب الصرف في يوتيوب. انا سمعت يوتيوبر مغربي عيط ليه الدري واحد خونا بغى يدير عنده الاشهار قدامي، سمعتو قال ليه شوف، قال لي انا راه fan ديالك وهذا عافاك، قال ليه طلعها على المغاربة، قال ليه شنو هو طريقه النجاح باش انا ننجح، حيت هو بغى يدير ليه الاشهار هذا في la chaîne ديالو، المهم تيتفقوا على فلوس، قال ليه طلعها على المغاربة. خونا تيطلعها على المغاربة وتيضرب الصرف، راه مخير، فهمتي؟ انت شكون الضحية في الاخر؟ راه هو انت. خونا راه ضارب الصريفه، راه مشى دار واحد جوج مكازانات، هذا لا كان ذكي، وما لا كان حمار راه غادي يشدو ما يخسرهم، ما يدير حتى شي حاجة. وهنا تنطرح واحد السؤال على كاع هاد اليوتيوبر، ديروا شي حاجة من بعد، فهمتي؟ راه لا يسحبك راه غتبقى ديما كتضرب في الفلوس، حيت انت راه ما عندكش، انت راه ال business ديالك volatile، هادي راه ما تعرفوهاش اليوتيوبر كاملين. Your business is volatile، غدا بعد غدا غيسدوا لك la chaîne، غتمشي لك ال monétisation، دابز مع شي واحد يجمع لك شي groupe ديال شي جنود ديال شي groupe في فيسبوك، سد لك ادسنس، ما عندك حتى شي ملكه. حيت هاد الناس كون كانت عندهم شي ملكه غتبان هي طريقه الهضرة، طريقه الحوار، طريقه، يعني هاد الناس ما عندهم حتى شي ملكه، كيعرف يطلعها في يوتيوب، اما يدير الضحك في راسو، حيت هادو غالبا تيديروا الضحك في راسهم باش يضحكوا، كيضحك في عباد الله، في امو، في اختو، في خالته. ما فهمتش انا واحد النوع ديال الرجال كيجي كيدير مقلب في مرتو وتيضحك عباد الله في مرتو، زعما النخوه top، راجل عربي اصيل انت، فهمتيني؟ ما عرفتش انا واحد السيد، شي ناس كيبينوا مرتهم بالكولون كتبقى تدوز قدام الكاميرا، وهو عارف ان دوك الفيديوهات الاثارة الجنسية فيهم اكثر، وتيخلي هذاك الشيء ديوتيين، وهذا تلقاه في les commentaires، ايوا الديوتي، ايوا راه عندنا واحد المشكلة ديال حنا ما متصالحينش مع ذاتنا، راه اما انت ديوتي ودخل سوق راسك ولا باقيش تكومونطي لينا، وتيجي في les commentaires تيبقى عليك الديوت وهذا، وفي الواقع في يوتيوب تلقاه يقدر انه يضحي بالجزء السفلي ديالو، ما عندوش مشكل، ما حدو تيدخل ليه الدولار. هادشي راه شفناه الخوت، راه ما يمكنش نتغاضاو عليه، انا ما يمكنش نتغاضاو عليه الخوت، هادشي راه كاين. واش انت كتشوف وحده وحق الله العظيم الخوت راه يمكن شفتو هذاك الفيديو، راه حتى انا شفتو، واش السيدة لابسه كولون ابيض والملابس الداخلية في الكحل وداكشي راه كولون، وكدوز قدام الكاميرا وطالعه مع داك ال potager وطاح، اش بغيتي تبيني لينا زعما؟ يعني كتبيني لينا راه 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 راه. يعني انت الا كنتي من هاد الناس اللي النهار كامل وانت تابع هذا المحتوى، خوتنا راه تيضربوا الفلوس بمؤخراتهم وبزاف الحوايج، فهمتيني؟ وانت بقى حاضيهم، هذا راه تيدخل الفلوس. الاشكال اللي عندك نتايا هو انه غد دابا انت باقي jeune، فهمتي؟ 15 عام، 18 عام، 20 عام، ايوا ملي غتوصل 28 عام فين غتوصل الشريف؟ اش قريتي؟ اش استفدتي من هاد يوتيوب؟ سؤال غنسولك اخويا الله يرضي عليك، غير هاد الشهر هذا شنو تعلمتي من الانترنت؟ هذا هو السؤال اللي غادي نسولك دابا، جاوبني. اش تعلمتي من الانترنت هاد الشهر؟ وقول لي، كل واحد يجاوبني، اش تعلمتي هاد الشهر؟ واخ قول لي جديد سميتو، اش واقع دابا في الساحه؟ انت راه يمكن عارف احسن مني دابا، عارف كل يوتيوبر اش دار. تضيع وقتك في انستغرام نهار كامل وانت حاضي هذا، تيبدا يدير لك الماكله، ها هو تيدير لك غادي في الطوموبيل، ها هو غادي في هادي، وانت حاضي. لاش حاضي؟ انا ما فهمتش انا لاش تبقى حاضيهم في انستغرام. واش اصاحبي fuck you. شوف اخويا، سي ايديفي ولا سميت اسمك الله، وقصتك في الوتر الحساس، اسمع لي عوض تسبني. استفدتي اخويا النهار كامل وانت تابعو في انستغرام، ضرب مليون واحد ومليون واحد حاضي اش كيدير انستغرام، حاضي مليون واحد وانت مليون مغربي حاضي واحد في انستغرام، ها هو مصور مع هادي، ها هو تيدير هذاك الشيء. غتقول لي او شوف راه هذاك الشيء راه كاين في ميريكان، كاين في فرنسا والناس تيتابعوه. واخويا هذاك راه تيتخلص على ال chômage. واش الشريف هذاك راه الدولة تتقلب ليه على الخدمه، هذاك راه الدولة كتجي تتقلب ليه على خدمة باش يخدم، الا ما بغاش يخدم هي تتقلب ليه على خدمه. انت شكون اللي غيقلب لك على خدمه؟ وغدا بدا تبكي عليا، قول لي البلاد ما تتعطيش وغير الشفاره في البلاد وغير هذا. ما تبكيش، ما تبكيش، لا باقيش تبكي، لا باقيش تشكى، حيت كون كنتي كاين كون راه درتي راسك، انت ما كاينش راك ما درتيش راسك. فهمتيني؟ انت ما كاينش، انت ما كاينش. دابا انا ما فهمتش واش هذا واحد القوس كبير كيتحل. غادي تقول لي والناس كاملين النهار كامل وما كاين ما يدار، البطالة راه تيشد يوتيوب، انا النهار كامل وانا جالس البطالة كنبقى شاد يوتيوب، شاد هذا ما كاين ما يدار. يا بوكلوغ، ولا ما عندك ما يدار، سير قرا شي حاجة في الانترنت. واش انت هذا العام والعام الجاي والعام تبقى ما كاين ما يدار وغير حاضي يوتيوب في القهاوي، شاد عاصر على قهوة كحلة وكارو وشاد فيسبوك؟ سير قرا شي حاجة صاحبي، راه داك العام غير لا قريتي على domaine واحد ولا deux domaines ودرتي ليا واحد الفكرة راه صافي. راه الا تعلمتي غير شي حاجة تدخل لك اليوم 5000 درهم اولا تدخل لك اليوم 1000 درهم، حتى راه بغات تدخل لك 5000 درهم وبغيتي تسكي ليها المليون دولار. راه والله العظيم الا كنهضر معكم الخوت، والله الا كنهضر معكم بحرقه. اما انا شوف راه ديما تنقولها، الحمد لله انا الحمد لله ولد الشعب وناجح في حياتي. علاش ناجح؟ حيت اخويا داير تابع واحد المنهجية في حياتي. النجاح راه لا ياتي من العدم، النجاح ياتي من منهجيات في الحياة ومن فلسفات في الحياة. ملي تكون عندك فلسفة خاطئه في الحياة ومنهجيه خاطئه في الحياة راه ما يمكنش لك تنجح، راه impossible. تنهضر على ولاد الشعب، تنهضر على بوح الزوق. اما الا كنتي انت اخويا عندك فهمتي الدرهم ولا هذا، الله يسر لك اخويا، انت راه ما عندكش مشكل. كنتي اخويا معانا حنا في طبقه بوح الزوق، راه خويا بوح الزوق راه خص تكون عندك فلسفة منهجيه باش تزيد. ما غاتكونش عندك منهجيه وفلسفة في الحياة ما يمكنش لك توصل في حياتك. والمنهجيه وهادشي منين كيجي؟ كيجينا تنتاثروا من l'entourage. اول حاجة مناش كنتاثروا؟ من l'entourage. راه تنتاثروا بالمحيط ديالنا. المحيط ديالنا ملي تيكون عندك واحد المحيط فيه بزاف ديال الناس اللي كيشاركوك نفس الاهتمامات، كلهم ناس بغاو ينجحوا، راه كتعاونوا بعضياتكم باش تنجحوا. يعني انت واحد صاحبك تا هو تيفكر بغا ينجح، انت تفكر بغا ينجح، خالك، كلكم مجتمعين على هذا الهدف هذا، راه بطبيعة الحال كتساهموا بعضياتكم باش تنجحوا. ملي كيكون واحد l'entourage ديال الفاشلين اللي كتجلسوا داخلين عليك بالله يا الخوت، ملي تتجلسوا في القهوة اش كتقولوا؟ انا بغيت غير نعرف اش تتقولوا. واش تي فاتي كوتا اش كان دار داك؟ ما شتيش الفيديو الاخر ديال خونا، خطير هذاك، عرفتي اش دار، تطرا، وانت شتي با اش دار لباه، حتى راه باه عليه قلع على الراس. انا ملي هاد الهضرة خاوية ودوزتي ساعتين في القهوة ما درتي حتى شي حاجه. هذا هو الخوا الخاوي كما قال السي. راه ما يمكنش ملي تيكونوا نقاشات هادفه. Medium.com صافي خوتي، بقاو تقرا في هذاك Medium.com. والله الا قرا غير كل ليله. قرا غير article، قرا غير article في Medium، والله تنكتبوا له. قرا كل، شوف، هي ليله، هي ليله، حيت هنا ها فين كنبدلو، ها فين تنبنيو ال mindset، ها فين تنبنيو الفلسفة ديالنا، ها فين تنبنيوها بحال هاد les sites Medium.com. سير اخويا شوف، وعد غير راسك، ما توعدني انا كاع، وعد غير راسك. دخل غير كل ليلة قرا اي article في Medium.com. شوف الناس مثلا ديال اهرف كيفاش نجحوا ال site web ديالهم، شوف des business models كيفاش طلعوا من والو داروا الفلوس. وحتى التجارب ديال des sociétés. اي، وتيقول لك des startups، تيقول لك حنا كنا جوج الناس، ها جوج الناس، ها كيف بدينا، ها كيف فكرنا، ها كيف لقينا الاشكال هذا تيشك de A à Z. فهمتيني؟ كتكون ليا تتولي تتبني ليا واحد العقليه. ما اخويا هذاك اخونا شي راه تابعوا ملي تكون مسالي. انا ما تنقول لكش تابع اخويا، ولكن تكون مسالي. entertainment راه مهم، مهم في الحياه. راه ما يمكنش الحياة كلها جدية وشد الاعصاب وهذا. طبيعة الحال ضروري من واحد الجو ديال الفرح، ديال ال entertainment، نشط ليا مع راسك. ايه، ولكن راه ماشي اخويا النهار كامل وانت هود في ذاك فيسبوك وطالع في ذاك فيسبوك، حيت انت اخويا راه ماشي باقي، انت ماشي في ال confort zone. ما تاع ال confort zone، انا ما تنصحكش تكون في ال confort zone، ولكن باقي انت ماشي، باقي ما عندكش ضمانات في الحياة اللي يخليوك انك تضيع وقتك او لا تستمتع بوقتك كي بغيتي انت، خصك تضرب تما. ما رايك في ال YouTubers الامريكيين؟ وبحال بحال كلشي مسكب. تا يوتيوب امريكان مالو زين، حتى هما عندهم بحالنا، هما عندهم محتوى اللي هو متنوع كثير. قد ما الخايب كثير قد ما الزين كثير. حنا راه عندنا الخايب كثير والزين عيان، فهمتي؟